اضمن يا شيعة الوضع شو خربان، وخصت بالكلام محمد السوداني. دولة عصابات وهاي مو شولان، تستقبل نجس ما ترضى قيعاني. تنزل بالصور بس احنا مختاضين، وحق شف ابو فاضل كلش نعاني. الهم فضل ذولا مشرف التاريخ، يا الناكر فضلهم ذولا خيواني. ما نرضى عليك تعذبه بالخضراء، ابن الملحة انت الصافح الجولاني، ابن الملحة انت الصافح الجولاني. انعل ابو امريكا وحتى ابو اسرائيل، لا ابو الشرع ذاك الاصل افغاني. قضيتك بينت محسومة يا ابن شياع، قضيتك بينت محسومة يا ابن شياع. اعلنها ويا الدواعش بعشم ثاني. الحوثي ما يساوم على اليمن بالمالات، ومدوخ امريكا حكم الايراني. بعد ما عاتبك عندنا الحشد موجود، وفتوى ننتظر من علي السيستاني.